السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. تعالوا بقى النهاردة اما نعمل شوية بامية، انما طعمها ايه في منتهى الجمال. هنعملها بشوية تريكات كده، امشوا معايا خطوة خطوة، هتطلع معاكوا طعمها حكاية. كل اللي هياكلها من ايديكي هيقولك انتي بتعمليها ازاي. اول حاجه معانا الطماطم، والموسم بتاع الفلفل الايام دي الفلفل، مش الالوان المسكر، لا الفلفل البلدي بتاعنا الاحمر هتلاقوه موجود في الاسواق، وسعره حلو جدا يعني 15 جنيه، 20 جنيه للكيلو. هاتي منه حبه حلوين كده وشيليهم في الفريزر. ممكن تشيليه سليم كده زي ما هو، ممكن تشيليهم تعمليه هريسه كده وتفرميه، بينفع بقى زي ما انتوا شايفين كده. نحط واحدة منه على الطماطم او معلقة منه، لو هرستيه بيخلي طعم الطماطم بتاعت اي طبيخ في منتهى الجمال. الطماطم غسلناها وبعد كده قطعناها مع الفلفل، وحطينا رشة كده من السكر وعصرناها في الكبة، وبعد كده هنصفيها من التفل. اي طماطم لاي طبيخ او للمكرونة لازم نصفيها كويس من القشر بتاعها. بعد كده هنجيب حلة على النار وهنزل بمعلقة سمنة، سواء سمنة بلدي أو سمنة عادية الموجودة عندكم تمام. وهننزل ببصلاية وسط متخرطة، مكعبات صغيرة أوي زي ما انتوا شايفين. احنا مش هنبشرها، احنا هنقطعها مكعبات صغيرة أوي. وهديها بقى تقليبة كده. مجرد ما البصلة بتاعتنا بتدبل بنزل بمعلقة صغيرة من الثوم، واقلب بقى البصل مع الثوم، ويا سلام على الريحه طبعا. في المرحله دي بتبقى في منتهى الجمال. احنا مش عايزين البصلايه تصفر معانا، ولا عايزينها تاخد لون، تدبل بس كده وخلاص، عشان يبقى الطبيخ خفيف على المعده. وبعد كده بنزل بمعلقة من صلصة الطماطم، بديها تقليبة كده مع البصل والثوم. وهنزل بالبامية بتاعتنا. البامية انا مخزناها زي ما انتوا شايفين، بفرزها وبتقعد معايا من السنة للسنة كأنها لسه فريش وطازة. واي خضار متفرز معانا لازم نطلعه زي ما انتوا شايفين بالتلج كده على الصلصة على طول. ما ينفعش نطلعه من الفريزر ونسيبه فيفك من المية بتاعته، فيسود ويميمي ويغير طعمه. لا، من الفريزر على الصلصة على طول. اديتها كده تقليبة مع البصل، وبعد كده نزلت بالطماطم. عصير الطماطم انا كنت خدته كام غلوة كده على النار لحد ما بتتسبك، علشان لما انزل بيها على البامية اقدر احط كمية مناسبة من الشوربة. انت لو ما سبكتيش الطماطم هتضطري ان انت مش هتحطي كمية حلوة من الشوربة، فكأنك عاملة البامية بمية. مفيش مشكلة ان احنا نعملها بمية، بس مادام عندنا شوربة يبقى عايزين ندوق طعم الشوربة كده ايه مع البامية. فسبكنا الطماطم وحطينا الشوربة، ومش بنحط شوربة كتير، 4 كبشات كده. وبعد كده هبدأ انزل بالتوابل بتاعتي، عبارة عن ملح وكزبرة ناشفة ومكعب مرقة دجاج او كيس مرقة دجاج فورية، بيكون حلو جدا. طبعا مرقة الدجاج دي اختيارية زي ما تحبي. وبعد كده هنزل بقى بقطع اللحمة، سلقاها 3/4 سوا، يعني مش سلق كامل، عشان تكمل سواها مع البامية. طبعا بقى لو ما عندناش لحمه ممكن عادي جدا هنعملها بميه ومفيش اي مشكله، وبيطلع طعمها زي العسل ومسكره. مش كل الاوقات يعني لازم نعمل الطبيخ يبقى جنبها لحمه او فراخ، لا، عادي بيبقى طعمه خطير مع شويه رز، بيبقى اكله في منتهى الجمال. والحمد لله على كل نعم ربنا والله. وتركه بقى مهمه زي ما انتوا شفتوا كده، بنزل بعد ما خدت غلوه بنقطتين كده من عصير الليمون، بتدي طعم للبامية في منتهى الجمال. واول بقى ما خدت معايا غلوة بغطيها، وبهدي النار عليها نار وسط كده لحد ما تستوي معانا. واللحمة برضو كملت التسوية بتاعتها مع البامية، وخدت كده من طعم البامية والصلصة، فهيطلع طعمها في منتهى الجمال. التركة بقى اللي بعد كده، بعد ما خلاص استوت البامية بتاعتنا، حطينا معلقة صغيرة من الثوم، وهديها غلوة واحدة بس. وبعد كده هقفل النار عليها واغطي واسيبها بقى ايه لحد ما نيجي نغرفها. الثوم بيدي طعم في منتهى الجمال. المعلقة الصغيرة اللي احنا حطيناها في الاخر، جربيها بقى كده بالخطوات اللي احنا عملناها، هتعجبكم جدا جدا. وكنت بقى عاملة شوية بتنجان مخلل وشوية رز ابيض وشوية شوربة. ما تنسوش بقى تحطوا لايك للوصفة القمر دي، واستنوني في وصفات حلوة جاية كتير، وبألف هنا وربنا يحسن ما بين ايديكم. والسلام عليكم.